متابعينا مشاهدينا الاعزاء، لا زلنا نحييكم ونرحب بكم من هذا الميدان، من ميدان الظفره، حيث شاهدنا عز انتزعت ايضا شوط المهاجنات الاصايل، وتاتي ايضا مع ذلك الشعار اللي يسجل نقطتين في صباح هذا اليوم مع الاشواط الرئيسيه. تهانينا والناموس سيد محمد بن زايد المنصوري، وسلام يا الاعصار الغربي، سلام. نتابع شوط القعدان، شوط القعدان من اشواط الثنايا في هذا اليوم، احد اشواط الجمهور. نتابع هذا الانطلاق والتحدي، القعدان المحليات الاصايل، ونشوف البدايه والمركز الاول. ياتي اشعار ايضا نواف بن احمد بن محمد الحمادي، يقدم لا ريب على بداية هذا الشوط على المركز الأول، بينما نتابع المركز الثاني شاهين ينطلق بشعار كردوس بن عبد الله بن طهميمة العامري، وانتقل مباشرة إلى محشوم يتواجد بهذا الشعار بلون السماء والبحار. يتقدم السيد حمد بن كربوت بن قرش المزروعي ونقله إلى المركز الرابع. هذا هو مشرف يتواجد بشعار عبد الله ومحمد بن عبد الله بن محمد بن حوفان المنصوري. يتابع مشرف على المركز الثالث والرابع، فعلا في المركز الرابع. المركز الخامس ياتينا لزام ينطلق بشعار ايضا محمد بن ناصر المنصوري، ياتي بدوره مع لزام وسعيد الزرعي في المتابعه. وتابع وانتقل مباشره واشوف ايضا رعد يصل مسفر بن خميس بن سبيع المنصوري، وكذلك اتابع دينار يصل في هذه اللحظات بخيت بن راشد بن ذيبان المنصوري، ويتدخل نسناس راشد بن خميس بن خادم الكاسبي يقدم انطلاقة نسناس. وبينما انتقل الى خفيف متواجدا بشعار المتحدث الرسمي، مرحبا بهذا الشعار محمد بن فري بن راشد بن عبيد المنصوري يشارك بهذا التحدي كأول انطلاقة لهذا الموسم مع هذا الشعار. أتمنى له وأتمنى لكل الأخوة التوفيق. أعود إلى البداية، إلى معركة القعدان الثنايا المحليات. هذا الشوط اللي فيه الانفراد، هذا الشوط اللي كل ماخذ موقعه، ما ندري هل هنالك أيضا منافسة مع أجوانا الأخيرة ستكون من واقع وتحديات هذه الشعارات. الله يا البداية، ويا سلامي على السيطرة وهذا التحدي المثير. وأتابع الحمادي لا زال متمسكا بزمام الأمور. نواف بن أحمد بن محمد الحمادي مسيطرا مقدم لا ريب على بداية هذا الشوط، يتقدم بالمركز الأول وصامدا وخلك صامد في هذا الموقع مسيطرا، لأن شارة اتحادي سباق الهجن مرصودة للفائزين، وخصيصا المركز الأول يحمل لقب الفوز والناموس. وكلمة الناموس يا الحمادي، كلمة الناموس ماذا تعني؟ الله، تعني الكثير في هذه الرياضة وفي هذا العالم الساحر. ويا الحمادي شد الحيل. نواف بن أحمد بن محمد الحمادي مقدما لا ريب على البداية في المركز الأول، بينما أتابع مشرف قادما بالمركز الثاني ينطلق بشعار محمد بن عبد الله بن محمد بن حوفان المنصوري، ياتي بدوره على ثاني الاسماء. المركز الثالث ينطلق شاهين بشعار كردوس بن عبد الله بن طهميمة العامري، يتقدم بدوره في المركز الثالث. المركز الرابع ياتينا محشوم، وينطلق محشوم بشعار حمد بن كلبوت بن قرش المزروعي ونقله الى المركز الخامس. نتابع من القادم في هذه اللحظات، وصل رعد وقادم بشعار مسفر بن خميس بن سبيع المنصوري، يتقدم مع رعد في المركز الخامس. والمركز السادس ياتينا نسناس راشد بن خميس بن خادم الكاسبي، يتابع نسناس، وكذلك خفيف يصل بشعار محمد بن فري بن راشد بن عبيد المنصوري
المنصوري يتواجد بهذا التحدي ونقله من الجانب الاخر. الدينار ينطلق بشعار بخيت بن راشد من ذيبان المنصوري. هكذا النتيجه ايها الاخوه، وغادر الجماعه المتر الاخير والحمادي لا زال على الصداره، ولكن يبدو ينخطف مع هذه الاجواء النهائيه، ينخطف من قبل اشعار بن حوفان على بدايه هذا الشوط. محمد بن عبد الله بن محمد بن حوفان المنصوري مشرف، ولكن شوفوا تابع رعد بدا يرعدهم، بدا يرعد الميدان، ينطلق رعد ومسفر من خميس بن زبيع المنصوري يتقدم بو سلطان في مقدمة هذا الشوط. مقدمة انطلاقة رعد في المقدمة، يا سلام، اتى من الصفوف الخلفية وتجاوز وانطلق بالصدارة. هذا هو مسفر بن خميس بن زبيع المنصوري، يا سلام، يقدم رعد وعرفناه من سن الحقائق ومن سن اللقاية ومن سن ايضا الاذاع، وهذا هو سن الثنايا. يرقص كالعادة والمعتاد من رعد، وله انجازات عدة ويضيف هذا الانجاز تلو الانجاز. ما شاء الله مسفر بن خميس بن زبيع المنصوري، ما شاء الله على الاداء يقدم رعد. انطلق بدون منافس على الاطلاق. سلام يا ابو سلطان، وسعدت صباحا مع هذا الفوز والانتصار. وهذه عوايد رعد، ليس مستغرب من رعد، دائما حضيضا في هذا التحدي وانتصاره بالمراكز الاولى. تهانينا والناموس لابو سلطان مسفر بن خميس بن زبيع المنصوري. المركز الثاني مشرف للسيد محمد بن عبد الله بن محمد بن حوفان المنصوري، والمركز الثالث ايضا لا ريب نواف بن احمد بن محمد الحمادي، ورابعا نسراس راشد بن خميس بن خادم الكاسبي، وخامسا شاهين الكردوس بن عبد الله بن طهميم العامري، والمركز السادس دينار لبخيت بن راشد بن ذيبان المنصوري. مشاهدينا متابعينا الاعزاء، نشوف التوقيت 8 دقائق 15 ثانيه و6 اجزاء من الثانيه، توقيت